मुसाहिफ नंबर 157 जी 157 जी आप पढ़ेंगे पहला सवाल। कुंतुम शुहदा इज़ हज़र याक़ूब अल-मौत इज़ क़ाल लिबनीहि मा तअबुदून मिन बअदी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम कुंतुम शुहदा इज़ हज़र याक़ूब अल-मौत इज़ क़ाल लिबनीहि मा तअबुदून मिन बअदी। قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا نحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا فإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله बस दूसरा सवाल। وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون قل يا أهل الكتاب لم تنقمون قل يا
أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. بس عن سواء السبيل मद का कौन सा कायदा है? मद मुत्तसिल होगा। वाव का मखरज बयान कीजिए। वाव का मखरज दोनों होंठ जब के पूरे ना मिले जाइए।